السلام عليكم الناس الكل، معكم سيكيفون كالعادة في فيديو جديد. واليوم باش نحكيو على الكلاشات اللي صايرة بينات فرانكو مشاكل وبينات بوسعادة، على الحكاية اللي حكاها بوسعادة اللي وقت الإذان جي وقال له ما نحيش الصوت ودرا شنو. حاسين خليكم تفرجوا على الفيديو باش تفهموا الحكاية كيفاش من الأول، وبعد نرجعوا نفسر. هاك يأذن على روحه بدي تو هكا فاش قنام، حتى احنا مسلمين في الاذان وسكت. قوم صلي برا، قوم صلي ني، قوم صلي برا. ايه في بالي quand même خويا، ما احنا تو قاعدين نخدموا، يعني انت لا مفروض عليك انت ما تقصش لهني، خاطر احنا توا قاعدين نصوروا. بعتالي بعد شوف قداش الاذان يقعد اكثر من الغنية واكثر من الفيديو، وين يا عارق نتلبط هكا تشوف في وجهي. نهار اخر باش تجي داخل الجنة باش يقول لك وقف، لا هذا يخليه يمشي للجنه. راهو كان الاذان ياذن ينحي الغني، كان كي يبدا يسكر ينحي كعبة البيره من يده وجو به. تو بعد ما تفرجتوا فيديو ذاك اللي مهبطو فرانكو، مشى بوسعادة وهبط فيديو معناتها يحكي فيه على فرانكو ويقول له راك تستنى لي فيها ودرا شنو وانتي تكرهنا من قبل، اللغة ذيك الكل. حاسيلو اللي حب يوضح معناتها الحكاية أكثر وهبط له فيديو حاسيلو على انستغرام، خليكم تفرجوا فيه. فرانكو فرانكو نقبة الاولاد حصل روحه، حصل روحه، هبط reel ويحكي فيها على كل فازة اللي صارت لنا وكل غلطة، خلينا نقولوا غلطة غلطناها. يا صاحبي يا صاحبي لهالدرجة طلعت بالمكشوف، قلبك اكحل وتستنى لنا في التيحة والبغض وكل كذب اللي تطلع ديما تحكي فيه. اني ما على باليش بيهم، اني ما يهمنيش فيهم، اني من با نشوفهم، اني يا خويا يا خويا طحت في الشرك، طحت في الفخ، لقد وقعت في الفخ، لقد وقعنا في الفخ يا خونا. ايه بالمكشوف طلعت حسودي بغضي، قلبك اكحل وتلوجنا في التيحة. bro هذه story وغدوه فيديو اليوتيوب باش نحكيو على تنقية الشعر، باش نحكيو كيفاش تشطح باش تركح قورية، وباش نحكي شنو حكينا في ال cam وقت اللي طلبتني تقول صاحبتي، باش نحكي شنو نحكي. لقد وقعت في الفخ، تحشيلك تحشيلك وسع بالك، تحشيلك وسع بالك. هو كيف ما شفتوا تو في الفيديو هذاك، كمل بوسعادة هبط فيديو اخر على اليوتيوب كمل فسر فيه الحكاية الكل بالقدا، فيديو طويل طوله 15 ولا 20 دقيقة. حاسيلو باش نحط لكم تصوير الفيديو اللي تحبوا ما تفهموا الحكاية وتسمعوا كيف يفسر فيها الحكاية أكثر، ادخلوا تفرجوا في هذاك. وكاو الفيديو ذا حبيت نوريكم juste معناتها شنو اللي صار، وان شاء الله يكون عجبكم فيديو اليوم، قصير مش طويل ياسر. تنساش تعمل like تعمل abonner، وان شاء الله كل نهار فيديو كالعادة. كانوا معكم سيكيفون، ونخليكم، السلام عليكم.